مفيش أجمل من بطاقة تهنئة لشعب الكويت الحبيب البطل بالعيد المبارك، وخاصة إذا كان هذا العيد بيوافقه مناسبة عظيمة وهي عودة شعب الكويت الحر البطل إلى أرضه، وبمشيئة الله تبقى دي آخر المنغصات التي أتت على الأمة العربية. شعب الكويت بقول لهم الحمد لله على سلامة في أرضكم في بلدكم، وننسى اللي فات ونبني ونعمر ونشيد وننسى الأحزان ونعرف إن الأفراح اللي جاية أكتر بمشيئة الله. الأمة العربية في هذه الظروف أثبتت وقفتها البطلة إلى جانب شعب الكويت البطل، أثبتت إنها عضو وجسد واحد، إذا اشتكى منه أحد الأعضاء بالحمى تداعى له باقي الأعضاء بالسهر والحمى. شعب الكويت يجب أن يكون احتفاله بالعيد هذا العام احتفالا مختلفا، احتفالا يملأه الإعزاز والحب والتقدير بالأرض الطاهرة التي عادت إليه. أنا بيسعدني إن أنا أقول لكم كل سنة وانتم طيبين في أرضكم وفي بلدكم، وبيسعدني كمان إن سايب هناك في أرض الكويت الحبيبة أخويا هناك عزت بدير، لم تؤثر فيه المحنة ولم يتخلف عن إنه يبقى متواجد رغم هذه الظروف، ويظل هناك ليقف مع إخوته أبناء الشعب الكويتي ليدافع معهم عن أرض الكويت. أنا بقول لكم كل سنة وانتم طيبين، بقول لعزت من هنا كل سنة وانت طيب، والحمد لله إن احنا اطمنا عليك واطمنا على كل الإخوة اللي هناك. وأنا الكويت ليها معزة خاصة عندي لأني يمكن أكتر بلد عربي رحتها في حياتي لوجود أخويا هناك، وجود كثير من الأصدقاء ليا في الكويت، بالإضافة إلى الشعب الكويت كله. عندما كنت أذهب هناك لعرض بعض المسرحيات، شعب الكويت الفنان الحساس الذي يقدر الفن ويقدر الفنانين. أنا بقول لكم كل سنة وأنتم طيبين، ويا رب ننسى كلنا الغمة اللي حصلت ونلتفت لبكرة ونقول بكرة أحلى من النهاردة. والسلام عليكم ورحمة الله، وكل سنة وأنتم طيبين. أحمد بدير.